ترثت بني خالد طويل الأشبار تاريخهم من حقهم لا بخربة يوم إنها غرح على قبل أمهار نيرانهم بالفعل شبت شبوبة واليوم بعد الأمن ما أم فدر والخير طوبة بني فوق طوبة ما فيه طيب إلا وهم فيه حضر تقديرهم بين القبايل حضوبة بدأ القصيدة بكل طيب ومغوار فصاحته يا طيب راس الليل يا جات الاشوار شرح على الرايا صوابك تدوبة ممشى ممشى الطيب وعيال الابرار واسلفه اهل الفعل واهل العروبة وتركي حفيد المجد والفعل معيار يا طيب من فعله وصيته حكوبه نسعد ضوي حريف الاصحاب والجار يسبنهم اللي ضاق ثم شق ثوبه ترثت بني خالد طويل الى الاشبار تاريخهم من حقهم للخربه يوم انها غراح الى قبل الامهار نيرانهم بالفعل شبت شبوبه شاعت شمال الدار واقصى جنوبه في حفل من شانه مع الناس الاخيار يا مرحبا ترحيب نفسا طلوبه يا مرحبا ترحيب تكتب اسرار ما تنطفي لا باه ولا تخف نوبه حياكم الله يا طويلين الاعمار واصدرنا فيكم ترى وعياله اقبال الضيوف افرحوا به يا طيب كم والطيب ما فوق اخبار انتم مقر المجد وانتم دروبه ناس للضوي حين اسلم المكر احرار متصدرين وكل مجد الرقوبه بدا القصيد بكل طيب ومغوار فصاحته طيب راس الليل يا جات الاشوار شرح على الرايا صوابك تدوبه ممشاه ممشى الطيب وعيال الابرار واسلافه
طيبة وعيال الأبرار وأسلافها أهل الفعل وأهل العربة إن ما علينا لنا فرحة ومحبة، وهذه أبيات والله ما طلعت إلا من فرحة التركي وهلا. يقول يا مرحبا ترحيب تنتقل ميراج من فوق غيم من وراها بعدونا، سواقها يمشي على كيف الأبراج، ما هو على كيف يقول خصونا، أشلها من فوقهم حج يا حج. ولا حفظ أبياتنا يا دلعونا مضيف هكذا قال منعا من إحراج، الناس قالت أثنين أزعجونا، وعندي خوي الجم قطع الأبجاج العزرنا يبكذا عبودونا، وقفت فيهم قلت عذرنا الإزعاج، عندي سلام يا رجال أمهلونا، سلام أسوقه يا مناخي ابتباج على وناس يا مناخي شرونا، أسوقه بشعر مثل بير هباج مختص حنا وبصمة أبونا، الله يرحم عود عنكم له إنتاج حبوب خلف ناس سبقونا، بالخرج يا كل الشرف يا الحجاج كل ما جينا الرياض سمونا، بالخرج يا كل الشرف يا الحجاج كل ما جينا الرياض سمونا، متفردين كل مبدأ ومنهاج، لو نوادهم بعضهم مخبطونا، مخديهم كرمة وفزعهم محتاج، وعشيهم على لحم من نمونا، وصدورهم من وسعها تحمل أفواج، فوق مكة كلهم ذكرونا، وكفوفهم من طيبها تخرج إفراج، بيمانهم من طيبها عطرونا، وبسيوفهم قطع العنايق والأمداج، للي على نظرة مزاج انطبونا، رجال يوم من الليالي على الصاج، وكبار يوم من الأحداث أتعبونا، رجال يوم من الليالي على الصاج، وكبار يوم من الأحداث أتعبونا، مبروك والمبروك من خاف ديراج، للي وصل نجل العذا شرفونا، مبروك من راس اللي يشوش وفجاج يطير من فوق المطاها اغضبونا، عنده المبارك على قصرها العاجل يمرقنا طنخ خربلونا، كلمة طيب من تعالى عنده المبارك على قصرها العاج اللي مربي له طنخ غضبونا، كل من تطيب وانت عارف ونرتاج الا على مطيابنا ضحكونا، مبروك يا مبارك وموفق وحجاج ومحمد كان العرب يسمعونا، تركي على باب الفرحه ليت تهداج وحنا على سيف العب قدمونا، وختامها من مصنع الشعر ينساج، انا خذيت الوقت بس اعذرونا، تحيه وفكر له الشعر منتاج ونضيف اصحاب الحزم شوشونا، وسلامتكم جميعا. نسل الضوء حريفة أصحاب والجار يزبنهم اللي ضاق ثم شق ثوبه، ترثت بني خالي الطويل للأشبر، تاريخهم من حقهم للخضبة، يا من نهضنا حرق بالبهر نيرانهم بالفعل شبت شبوبه، واليوم بعد والخير طوبة تنبني فوق طوبة، ما فيه طيب إلا وهم فيه حضار، وتقديرهم بين الدباير حضوبة، وفي الليلة اللي نورها يجهر جهر شاعت شمال الدار وأقصى جنوبة، في حفل مشانا مع الناس الأخيار، يا مرحبا ترحيب طروبة، يا مرحبا ترحيبة تكتب اسرار ما تنطفي نبا ولا تخف نوبة، حياكم الله يا طويلين الاعمار واصدرنا فيكم تراها رحمة، ترحيب ضم براك يرد بتكرار وعيالك بالضيوف افرحوا به، يا طيبكم والطيب
طربه. يا مرحبا ترحيبة تكتب اسرار ما تنطفي لا باب ولا تخف نوبة. حياكم الله يا صدق.